السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الحمى الوردية. الحمى الوردية هو عبارة عن مرض معدي بيصيب الأطفال عادة من سن 6 شهور لسن سنتين، لكن ممكن يجي للأطفال اللي أكبر من سنتين لغاية 18 سنة. هذا المرض هو مرض معدي بتسببه الفيروسات اللي هي من النوع الحلق البسيط، الرقم 6. هذا المرض المعدي مرض ما بيعملش مضاعفات عادة، ولكن هذا المرض بيلخبطنا مع بعض الأمراض الفيروسية اللي بتصيب الأطفال، زي مثلا الحصبة والحصبة الألماني. النهارده هنتعرف على الأعراض بتاعة الحمى الوردية وطرق العدوى بتاعتها، وإيه هو العلاج المناسب ليها، مضاعفاتها إيه. كل المعلومات دي هنعرفها في هذا الفيديو. طيب، أول ما نبتدي نعرف إن هذا المرض يعتبر إلى حد ما من الأمراض البسيطة، وزي ما قلنا هو بيجي للأطفال من سن 6 شهور لسنتين، وهو مرض معدي. المرض ده أساسا بيصيب الأطفال، ولكن ليه فترة حضانة بتقعد من حوالي أسبوع ل10 أيام. في خلال فترة الحضانة دي ممكن يكون الطفل معدي. بعد هذه الفترة بيصاب الطفل بسخونية حادة، ساعات بتصل ل 39 و40. طبعا في بعض الأطفال بيصابوا بتشنجات نتيجة هذه الحمى الشديدة، وزي ما قلت بتقعد من 3 أيام ل4 أيام. الطفح الجلدي عادة بيظهر بعد لما تنزل درجة الحرارة. في بعض الأحيان بنلاقي إن الطفل بيعاني من أعراض دور برد أو أنفلونزا، نلاقي رشح في الأنف، نلاقي احتقان في الزور. في بعض الأحيان بنلاقي تورم في الجفون، والطفل بتبقى شهيته ضعيفة. وفي بعض الأحيان بنلاقي تضخم في الغدد الليمفاوية خصوصا في الرقبة. بالنسبة للتشخيص مفيش اختبار معين نقدر نعمله علشان نشخص هذا المرض. أيضا بالنسبة للرشح، زيه زي الانفلونزا بالظبط. الطفل بيرشح، ساعات يكح كحة خفيفة، وزي ما قلت لكم السخونية بتقعد من 3 أيام ل5 أيام، وتعقبها الطفح الجلدي. بالنسبة للطفح الجلدي هو لونه وردي، وهو ده اللي بيميز الحمى الوردية. عادة بيظهر مباشرة بعد انخفاض درجة الحرارة. هو بيظهر على هيئة نقط أو بطش وردية، لكن بتبتدي اللي بيميز الطفح الجلدي إن هو بيبتدي في البطن، وبعد كده ينتشر في الرقبة، وبينتشر في الذراعين وفي الساقين. لكن هو بيبتدي من منطقة البطن، عكس الحصبة بيبتدي من فوق من عند الوجه. طيب، ايه سبب الحمى الوردية؟ زي ما قلت لكم نوع من انواع الفيروسات اسمها هيربز او الحلى البسيط، رقم 6 او 7 في بعض الاحيان. طيب، بينتشر ازاي هذا المرض؟ بينتشر عن طريق الرذاذ اللي بيطلع من الأنف أو الفم. يعني لما طفل يكح أو يعطس في وش طفل آخر، تنتقل الحمى الوردية من طفل لآخر. طيب، بالنسبة أيضا ممكن يحصل تلوث في لعب الأطفال، ودي ممكن أيضا تنقل الفيروس لطفل آخر.
ايضا بالملامسه عن طريق الايدي ممكن ايضا تنقل الفيروس. زي ما قلت لكم فتره الحضانه من حوالي اسبوع ل10 ايام. اول ما بيظهر الطفح الجلدي بعد السخونيه، كده الطفل ما بقاش معدي. العدوى بتبقى اثناء فتره حضانه الميكروب واثناء فتره درجه الحراره. لكن بمجرد ظهور الطفح الجلدي الطفل عاده ما بيبقاش معدي. طيب، في بعض الأحيان بتظهر مضاعفات ولكنها نادرة جدا، زي إن الطفل مثلا يخش في غيبوبة أو يحصل له بعض التشنجات أو عينيه تلف لفوق. كل الحاجات دي كلها نادرا وبنسميها تشنجات حرارية. في بعض الأحيان نتيجة ارتفاع شديد في درجة الحرارة بعض الأطفال ما بيتحملوهاش. طيب، لكن زي ما قلت في بعض الحالات بتحصل نوع من انواع المضاعفات نادرة الحدوث، زي التهاب في المخ او التهاب في الاغشية السحائية او التهاب رئوي، في بعض الاحيان التهاب كبدي، في بعض الاحيان التهاب في عضلة القلب، في بعض الأحيان بيحصل إن العضلات بتاعة الجسم بيحصل لها نوع من أنواع التكسير، وبيظهر في الدم نوع من أنواع البروتينات الخطر. ده حالة نادرة. كذلك في بعض الأحيان بيظهر إن عدد الصفائح الدموية بتقل في الدم. وايضا في بعض الاحيان بيظهر نوع من انواع الشلل اللي احنا بنسميه جيلان باريه سندروم. ده نوع من انواع الشلل المؤقت اللي بيستمر عادة اسابيع وبيرجع الطفل تاني بيبقى طبيعي. نوع من انواع الحساسية او الامراض المناعية. طيب، ازاي احنا نقي اطفالنا من الحمى الوردية؟ اولا مفيش تطعيم معين للحمى الورديه زي الحصبه ليها تطعيم، لكن الحمى الورديه ملهاش تطعيم. اولا اي طفل عنده اي سخونيه المفروض نعزله في البيت، ما يروحش الحضانه. وفي نفس الوقت نهتم بالنظافه الشخصيه من حيث غسيل الايدي وتنظيف اللعب. كذلك ما بنسمحش في اي حضانة ان احنا يكون في ولد بيعطس او بيكح او سخن يكون موجود عشان ما يعديش زملائه. بالنسبة ايضا لازم ان احنا نستخدم مناديل ورقية للرشح وللزكام، وايضا نرميها بطريقة امنة بحيث ان هي ما تعديش حد اخر. طبعا ممنوع استخدام الكوبايات او الاطباق خصوصا ما بين الاطفال، خصوصا الاطفال اللي عندهم سخونية او عطس او زكام او كده. طيب، بالنسبة للعلاج بندي باراسيتامول لهذا الطفل، واهم حاجة بنديله سوائل كتيرة عشان الطفل ما يخشش في مرحلة جفاف. وفي نفس الوقت بندفي الطفل كويس على اساس ان الطفل ما يبقاش لابس لبس خفيف في الشتاء ولا حاجة. ايضا مهم جدا جدا عزل هذا الطفل في البيت. طبعا ممنوع ندي الاسبرين، لان الاسبرين ممكن يؤدي الى متلازمة راي، ودي متلازمة خطيرة بتؤدي الى التهاب كبدي حاد. في بعض الأحيان بنلجأ لأدوية ضد الفيروسات، لكن عادة بنديها للأطفال اللي هم عندهم المناعة بتاعتهم ضعيفة أو فيها اضطراب كبير. طيب، زي ما قلت بالنسبة للأطفال دول مهم جدا ان احنا ناخد بالنا ان في فرق ما بين الحصبة وما بين الحمى الوردية. الحصبة بتبتدي من الوجه وتنزل على الجسم، على الصدر، على البطن، بينما الطفح الجلدي بتاع الحمى الوردية بيبتدي في البطن ويبتدي ينتشر لكامل الجسم. ايضا الطفح الجلدي بتاع الحصبة بيبقى لونه احمر،
بينما الطفح الجلدي بتاع الحمى الوردية بيبقى لونه وردي بينك. طيب بالنسبة زي ما قلت في تطعيم للحصبة، إنما مفيش تطعيم للحمى الوردية. في بعض الأطفال إحنا أساسا لما بنلاقي إن السخونية عالية جدا فوق ال40 يبقى لازم نوديه على المستشفى، أو الحرارة استمرت أكتر من 5 أيام لازم أيضا نحجزه في المستشفى. كذلك لو الطفح الجلدي ما تحسنش بعد مرور 3 أيام يبقى الأفضل نحطه في المستشفى، يعني نحجزه في المستشفى. أو لو الطفل مش عايز ياكل أو يشرب، أو لو الطفل البول بتاعه بقى ضعيف جدا، كل الحاجات دي كلها لازم نحط الطفل تحت الملاحظة. وخصوصا لو جاله نوع من أنواع النوم الكتير زيادة عن اللزوم، أو العصبية الشديدة زيادة عن اللزوم، في الحالة دي هي لازم نحجز الطفل في المستشفى ونقوم على ملاحظته. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.